عليكم السلام. هذه الحلقة 128 من برنامجنا لحظات قرآنية، وعنوانها الموت الحقيقي هو لحظة اليقين. تحدثنا فيما سبق عن الموت المجازي، يعني موت الوعي، الضلال، وعن الموت الظاهري الذي يحدث بعده حياة ثم بعد ذلك يموت الإنسان. هنا بقى ما هو الموت الحقيقي؟ الموت الحقيقي هو لحظة اليقين، هو حين ترى الملائكة. من يرى الملائكة، ملائكة الموت، لا يمكن أن يرجع إلى الحياة. الموت الحقيقي حين ترى الملائكة ملائكة الموت، وبها تكون نفسه قد فارقت فعلا جسدها وانقطعت به صلتها ودخلت في البرزخ الذي لن تخرج منه إلا عند البعث. في تصوير هذه اللحظة الفارقة الهائلة التي رآها من مات قبلنا وسنراها وسيراها من سيأتي بعدنا، يقول سبحانه وتعالى عن الميت عند الاحتضار: هو أسير بين يدي الرحمن لا يستطيع أهله إنقاذه. يقول سبحانه وتعالى: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. تخيل هذه الآيات وهي يعني تصف لك مريضا محتضرا يعاني سكرات الموت، حوله أهله والأطباء وكل الناس لا يستطيعون إنقاذه، أصبح أسيرا بين يدي الرحمن سبحانه وتعالى. وهذا ما سيحدث لنا إن شاء الله. يقول سبحانه وتعالى: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. بعد هذا الله سبحانه وتعالى يقسم المحتضر أو المحتضرين أو من يموت إلى ثلاثة أقسام: قسم اللي هو الضال، وقسمين اللي هم المتقين. يقول سبحانه وتعالى: فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم، وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين، وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. بعد هذا يقول سبحانه وتعالى: إن هذا لهو حق اليقين. لحظة الموت هذه هي حق اليقين. الملائكة تأتي تبشر الذي يموت مؤمنا مخلصا طائعا بأنه إذا كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين، إذا كان من السابقين المقربين يبقى روح وريحان وجنة نعيم، إذا كان من المكذبين الضالين يبقى نزل، يعني فندق أبدي من حميم وتصلية جحيم. لحظة اليقين هذه هي لحظة الموت. هنا فيها يرى الإنسان ما لم يكن يتصوره، يدخل عالما جديدا لا يعرفه، يرى مخلوقات هي الملائكة لا يمكن أن يتخيلها. هذه هي اللحظة التي يجب أن يعني يستعد لها الإنسان في حياته إذا كان مؤمنا تقيا، أن يعبد ربه كما قال سبحانه وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. يعني أن تظل تعبد الله سبحانه وتعالى إلى ما استطعت، إلى أن يأتيك الموت، والموت هو اليقين. ماذا إذا لم تكن كذلك؟ إذا مت عاصيا يوم القيامة وهؤلاء العصاة في الجحيم يسألون: ما سلككم في سقر؟ سقر الجحيم. قالوا: لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. الموت. فاليقين هو الموت الحقيقي الذي تخرج فيه النفس وتدخل البرزخ ولا تخرج منه إلا عند البعث. عند لحظات اليقين هذه الذي خسر حياته الدنيا يصرخ طالبا أن
يعطى فرصة ثانية يعود بها ليعمل عملا صالحا. يقول سبحانه وتعالى: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ربي ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. هذا هو الموت، الموت الحقيقي، الموت الذي نعاين فيه الملائكة. ومن يرى الملائكة لا يمكن أن يرجع أبدا إلى الدنيا، وعندها الذي يخسر سيندم وسيتمنى أن يرجع إلى الدنيا، طبعا دون جدوى. سبحانك ربي لك الحمد لك الشكر رب العالمين. أهلا بكم في موقع أهل القرآن، وأهلا بكم في هذا البرنامج. لا تنسوا الاشتراك في قناتنا أهل القرآن، ولا تنسوا أن تعملوا لايك، وعليكم السلام.